ما جيتش اليوم باش نحكي على deux points اللي نحاولنا البارح في الليل بعد طرح المكشخة بالضبط. نحاولنا زوز نقاط خاطر هيئة على الحيط. فما نحب نحكي انا في موضوع واللي هو كيفاش يحطوا رئيس نتاع الهيئة نتاع البطولة التونسية، يحطوا رئيس كي يشجع، مش كي هو يشجع في المكشخ. قبل بعامين ولا بعام ونص خرجوا له تصور هو مهبط ستاتيوات في الفيسبوك، مهبط على المكشخة ويشجع في المكشخة، ويشجع قبل ما يشد معناها رئاسة البطولة، معناها يشجع في المكشخة، هبط كل يوم معناها على المكشخة في الفيسبوك يشجع ويشجع ويشجع. و معناها هذايا ظاهر انه تحيز كبير، معناها ظاهر انه باش تصير لل club ظلم كبير. وبالضبط معناها جيت الوقت انه باش يعملوا لنا الفازة هذايا انه ينحيونا زوز نقاط، جيت بعد بطرح المكشخه بالضبط بساعة تقريبا بالضبط. معناها هي خسرت منا، شافونا نحن معناها تمنيكنا شوي على المكشخ، يا اخي عطونا خبر كي وجوه ونحاولنا زوز نقاط، واللي هو السبب والله لا نعرف الحقيقة ما ثبتش فيه. هو اعطوني رايكم معناها في الفازة هذايا، ولازم يبدلوه رئيس الرابطة ان شاء الله بركة ال deux points ينجموا معناها يعاودوا يحلوا الدوسيات ويثبتوا فيهم.